بشينا بيوخن خزيان المخبة خطو ثلاث وقتا بيوخن بكروخيا خاتا كروخين قائديوم إلى قشارة عن النهار. شوفت آها جدة رابي شابي غيره واتلخى أن القايوتا برشتا قلبت بغداد كذا مشارة من نهاية قشرة الأحرار من جدة رشيد. السلام عليكم. عليكم السلام يا شلونك؟ هلا. شلون الله صحتك؟ يخليك، الحمد لله. ممكن تحكي لنا عن محلك هنا؟ والله تقريبا صار لي 25 سنة هنا انا، يعني بداية هاي الشغلات هاي بديت بها. عرفت الشغلات، اجيبها من جماعتي من شارجه من الشمال، لا شوي تطورت اروح لاسطنبول بالباص، من هنا لاسطنبول اجيبين واجي. وهاي الصور القديمة العدل قديم الحليم. هاي ممكن تسولف لنا عليها شوي؟ من الطفولة، هاي من الطفولة يعني. حبيت على عبد الحليم وجت بنيه بالبنك هم قبل فترة، ما يعني اعرفه حبابة، قالت يسوي ركن عبد الحليم حافظ ومشت عليه علاليقه وهو وهذا مشت. يعني تونست على الشغلة هاي الحمد لله. هذيك الدربونه اللي كنتوا هنا، يسموها راس القرية، يعني راس القرية. هاي الدربونه هنا دربونه النمل. قبل فترة مسوي قالوا ليش ما قلت لهم؟ قالت لي شنو معناته النملة؟ قلت لهم والله ما اعرف. بعدين جماعة عقله من عندي قالوا كانت هاي ناس رايحة جاية رايحة جاية. سموها النملة. النملة. هنا جوا غرفة جات بغداد القديمة هنا. جوامع قديمة هنا هواية. يعني محلات، كان هذا مصور ارشاك هنا. محلات كانت، بيوت كانت هنا وهذا، إيه. بس هسه لا، صارت غير شكل بعض. شارع النهر في شيلموت شمو بدوا شما سبب بيلة النارة الدقلت وقاريلة جدة عرايس ين، جدة اتكالونياته وآتي ناشقة زوني رابا من ديانة من دوا جدة كل من دي تسنقة اللو كالو بخزيلة قداها شوقة هاي شوقة خويشيلة رابا من ملوءة من سيما وداوا وكل من دي سنيقنا اللو آتي وناشي موري ويوهما كامل قداها جدة آتي والمعبرانة وموري ولا يوم بسيمة بزونتك من ديانة قكالونياته. السلام عليكم. وعليكم السلام، يا اهلا ومية هلا، اهلا وسهلا. عم عرفنا انت قديم بشارع النهار. ان شاء الله. ممكن تحكي لنا شوية؟ احنا قديمين هنا، واحنا ان شاء الله يعني من السبعينات بشارع النهار. اللي كانت هنا شارع النهار كانوا تجار لهم وزنهم، لهم قيمتهم، لهم هسه اختلفت الامور. شارع النهار تشوفين انت قدامك يعني هوسه، يعني صح، يعني حركة تجارية جيدة بس ما منتظمة، يعني عرباين على يعني طالعين، يعني هاي بضاعة مطلعيها برا، يعني ماكو نظام. مثل احنا تركيا وشفنا تركيا نظام، يعني نظام، يعني من الطبين ماكو يعني شيء طالع برا، كله بداخل المحلات، شغله نظامية. وما اعرف يعني هي هاي يمكن اعتقد يمكن هاي امور تخص البلدية وغير البلدية، هاي الامور هذه ما اعرف. هوسه شارع النهر، بس هي يعني يبقى شارع النهر هو يعني السوق التجاري الاساسي ببغداد والعراق كله. وبلطلن رخقا من شارع النهر وغزيلا المدرسة المستنصرية آها مدرجتا إلى خرمزة رابا أن القاية بغدة وآين إلى من زونة عتيقة من زونة عباساية. ومطيلا الديفا تخيتا المدرسة المستنصرية ديلا على نارا الدقلت مطيلا الختامة خلقتن خلت آلة تبقخ بخا كروخيا خينا بخا شوبا خينا. وشن بشينا.